السلام عليكم الدراري، مساء النور. معكم حلقة جديدة من MZM Studio FL Studio بالدارجة. الدراري، اليوم غادي نديرو الجزء الرابع ديال الاغنية ديال الراي اللي كنا خدامين معكم. المهم راه حنا خدمنا شي شوية فيها وجدنا شي حاجة زوينه، ان شاء الله نتمنىها تنال الاعجاب ديالكم ونبداو الحلقة ديالنا مباشره. المهم الدراري، غنطلقوا ال track كما خلينا اخر مره. يلا الدراري نسمعوه. كما قلنا الدراري، غادي نطلقوا نسمعوا ال morceau ديالنا اللي خدمنا، الدخلة والطرف الاول ديال الغناء مع ال refrain الاولاني. الدراري، كما شفنا الدراري، هذا هو ال morceau فين خليناه الدراري. انا نزيد ليه دابا le son، نزيد الصوت ديال الاغنية وغادي نزيد الدراري واحد les roulements صوبناهم باش يداروا في هنايا، وعاد ندوزو لل morceau الرابع ديالنا اللي فيه. غنزيد هاد الدراري، غنشعل هاد الشيء هذا، هادو des roulements. هانتوما الدراري، تنتمنى هادشي يعجبكم ان شاء الله. هادو غنشعلوهم الدراري وغادي نطلق تسمعوا. شوف كيتغير الدراري، الحلاوة ديال الموسيقى كتولي. الله وحده يعلم شحال انا نفكر فيك، شافت وجهك في نجومي القمر ضاع عليا. الله وحده يعلم شحال انا نفكر فيك. كما قلنا الدراري، غادي نديرو واحد ال rythme غادي نزيدوه، ها هو ان شاء الله، هو راه déjà مصوبنينو باش يكون accompagnement، l'accompagnement يكون هو اللي معاون ال rythme ديال الراي. هذا في واحد ال morceau، في واحد المقطع يكون. المهم الدراري، هو هذا غادي نديرو ليه بحال هكا وغادي نديوه نطلعوه للبلاصه ديال الخدمة ديالنا باش يبان لينا شنو تنديرو. كما قلنا الدراري، غادي نبداو التسجيل ديالنا بعد ما زدنا داك le rythme ديال اللي قلنا هو هذا. بعد ما زدناه غادي نطلقو نسمعو التسجيل au même temps ال rythme. يلا سيدي، بسم الله، نبداو الدراري. المهم الدراري، راكم سمعتوا هادشي، راه غادي زوين تبارك الله. المهم الدراري، غادي هذا كيما غنديروا ليها السمية ديالها كيما مولفين. الدراري، ديما تنقول لكم بغيتي شي تخدم professionnel، ديما سمي مسائل ديالك. غنجيو لهنا وغادي نكتبوا ليها تايلور عراق. ها هو دابا الدراري، كما قلنا ها هو حاطين هذاك. دابا غنطفيو هادي، غادي نجيو الدراري وغادي نديرو لهذا عاوتاني، نشعلو واحد l'insert، هو sortie تتسمى الدراري. وغادي نجيو الدراري عاوتاني لهنا وغادي نزيدو هنا 9، تولي pattern 9. الدراري، فين تنخدمو غنحاولو نزيدو شي basse. ال basse غيكون هو هذا. هذا الشيء الدراري، كما قلت لكم راه تنخدمو معكم live، راه ماشي انا الدراري وجدتو خدمتو، ولكن الدراري راه دابا خدام معكم live بالمباشر. ندير واحد test. واخا الدراري، اذا تسجل الدراري، نطلقو تسجل. الدراري، حنا سجلنا الدراري la basse ديالنا اللي بغينا، نعطيوه الحقوق ديالو بعدا الدراري باش ما يتسمعش لنا فيه الصداع. واخا الدراري، غنديرو نزيدو الدراري هاد ترومبون. تسجلوا هاد الصويت هذا الدراري، صافي راه كلشي مريقل ديالو. غنتنظم 50 50، نطلقو التسجال. الدراري، هادشي راه يكون سوبر. الدراري، نعطيوها الدراري حقوقها، نعطيوها الدراري 50 ديالها. لا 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 لا، عفوا، لا، 50، ها هي 50 ديالها. وغادي نمشيو لل mix ونقصو منها شوية، نمشيو لل mixeur نقصو منها شوية ونطلقو نسمعو. الدراري كما قلت لكم الدراري، انا نزيدو ال voice ديالو. الدراري نطلع ليه le son ديالو، الصوت ديالو هو هذا. الدراري حنا déjà مسجلينو، ها هو نديه لهم لعندهم. الدراري غنعاودو هاد ال morceau هذا، هادشي شحال انا نفكر فيك. حسن بهاك ما نسيتك، شفتك مرة يا وبغيتك. من حسن بهاك ما نسيتك، شفتك مرة يا وبغيتك، وخليتيني نفكر فيك نهار وليل أيام ندور، صبر قلبي ونقول نهار وليل أيام ندور، صبر قلبي ونقول بقى عيني غلاكي، يا بابا عيني غلاكي. الدراري كما قلت لكم هنا راه باقي ما حاطين لا effet ات لا mix لا حتى شي حاجه، داكشي اللي تنقص شوية وداكشي باش نسمع انا داكشي مقاد. ديما الدراري انا راه تنوصيكم فاش تبغي تسجل طيح شوية في اي حاجة ديال ال volume، نقص منها شوية باش تكون تسجل انت عندك فاش، حيت راه الدراري في المرحلة ديال la mastering راه تيتنفخ الصوت، ما يمكنش هو مجهد وانت تسجلو مجهد وغادي تزيد ليه la mastering، غادي يولي تسمع الصوت بواحد الغرابة. دابا انا الدراري هنايا كملت هاد ال morceau هذا، هو بالغنى ديالو بكل شيء ديالو، هاد الشيء اللي انا باغية يكون فيه. انا الدراري دابا غادي نزيد ليه refrain، ال refrain هو هذا كما اللي غنسمعو دابا، هو هذا. شحال انا نفكر فيك، هو هذا. صافي هذا غناخد هاد البلاصة هادي وهادي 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 وهادي، صافي هادو هما اللي غنحتاج. غادي ندير لهم الدراري contrôle B، غيتدوبلو، ها هما جاو لهنايا. غادي دابا غنديرو خدمتنا الدراري. خدمتنا شنو هي؟ غنشوفو هاد البلاصة، غنكبرو شوية l'écran ديالنا، غنوسعو l'écran، وهادو غنشوفوهم كيفاش غادي نخدموهم. اول حاجة الدراري ديما فاش تهز واحد track ات وتبغي تخدم بهم في جهة اخرى، ديما الدراري حاول تشوفهم كي محطوطين هما، حاول تشوفهم كي محطوطين وتتخدم على وحده فيهم. راه الا قديتي وحده يتقادو كاملين. دابا في المثال انا الدراري غادي نحاول نخدم على هادي، ها هي guitare accord، ها هي اللي غنخدم عليها حيت عند جاية باديه في la ligne وباين ليها المسائل ديالها. اولا هادي، وهنلعب على هاد la barre الخامسة، هاد الدبدبه الخامسة هي اللي حط عليها دابا la souris. المهم انا غادي نمشي وغادي نشوف فين غيخدم ليا ال track ديالي. غنحاول الدراري نطلق ال track من هنايا. تنظن انه يكون هنا. باقي خصو شوية. voilà شوفوا دابا. الدراري تنظن ان حطيناه في البلاصة نيشان ديالو، حيت كما قلت لكم الدراري انا بنيت على هذا وعلى هذا، هذا كما قلت لكم ها هو هذا وعلى هذا، ها هو هذا محطوط في بلاصتو وهذا هو محطوط بلاصتو. المهم غادي نحيدو la sélection وبنت لي واحد التنبريشه انا ما مقاداش، انا نحاول نقادها. voilà المهم الدراري كما قلنا غادي نكملو ال track ديالنا اللي خدمناه. غنجيو لهاد البلاصة الاخرانية اللي حطينا، غنطلقوا ال track ونشوفوا شنو درنا. هنا الدراري غادي نزيدو عاوتاني واحد ال morceau ديال واحد البيانو، كما تيقولوا هو سميتو ال pizzicato. هادشي ديال الدراري ديال داك النواحي ديال الاوروغواي، البيرو، مكسيك، هما تيخدموا بهاد الاله هادي. حنا حتى حنا غادي نديرو به غير واحد السولو. نتسجل الدراري باش ما نبقاوش نكثروا الدراري في الحلقة. المهم الدراري غادي نديرو انطلاق للتسجيل. الدراري غادي نمشيو لل pattern ديالنا كما قلنا، غادي نشعلو هادشي ونجيو الدراري ل51 ونحيدو input من هادي، غادي نديرو ل51. نبداو في الخدمة ديال ال MIDI. قلت لكم في الاول انا راه خدام، كنت نخدم بال Korg، دابا انا نخدم بال MIDI les basses. الدراري تتسمعوا هاد la basse كي دايرة. نقادو les tracks ديالنا الدراري. دابا الدراري غادي نزيدكم الصويت الدراري، الفن. هانتوما الدراري شتي انا راه كلشي خادمو، هاو راه كلشي مخدوم، ولكن راه كلشي عاودتو قدامكم باش تكون الشفافية عندنا في الحلقة، باش نتوما تفهموا كل حاجة étape sur étape. Les basses اللي قادينا عند دابا. و غادي نجيبو ال voice ديالنا، تنديرو ليهم الدراري ال shift وتيطلعوا لعند خوتهم. والدراري تنتمنى هادشي الدراري يكون عند الحسن الظن ديالنا وديالكم. المهم الدراري بعد ما قدينا les tracks ديالنا، مسائل ال basse كدا كلشي، الدراري انا نزيد الصوت وغادي نسمعوا لهاد ال morceau. حبك محلاه ما قدرت ننساه، ما نعيش بلا علاش جد روحي. حبك محلاه ما قدرت ننساه، ما نعيش بلا علاش تخليني. يا سلام. اسمع الدراري ال track من الاول الدراري. الدراري تنوصلوا للاخر ديال الحلقة. الدراري كان معكم MZM Studio، FL Studio بالدارجة. تنتمنى هادشي يعجبكم، وان شاء الله الحلقة الجاية اللي غتكون اخر حلقة بالنسبة لهاد الاغنية ديالنا دراي، هي اللي نديرو فيها ال mix ان شاء الله، وغادي نديرو فيها la mastering باش تكونوا عارفين اي حاجة تدار. ونتمنى نكونوا وصلنا لكم المعلومة. ما تنساوناش، راكم عارفين شنو خصو يدار. شكرا لكم بزاف MZM Studio، وغنخليوكم على انغام ال morceau. تهلاو في راسكم. وخليتيني نفكر فيك نهار وليل ايام ندور. حبك محلاه ما قدرت ننساه، ما نعيش بلا علاش جد روحي حب.